هل سألت نفسك يوما ما لماذا نتثاءب عند رؤية شخص آخر تثاءب للتو؟ هذا السؤال كان الموضوع الأساسي لدراسة حديثة حاولت فهم هذه العلاقة المحيرة. فلماذا نتثاءب يا ترى؟ الشعور بالتعب والإرهاق وأيضا الرغبة في النوم بعد يوم حافل بالأحداث والوقائع. اللحظات الأولى التي تتبع الاستيقاظ من النوم. الإحساس ببعض المشاعر السلبية على غرار القلق، وأحيانا رؤية شخص ما يقوم بهذا الفعل. قد تكون هذه ربما بعض الأسباب التي نعرفها عن التثاؤب. بيد أن دراسة علمية حديثة توصلت إلى سبب قد يكون ربما المسؤول الأول عن التثاؤب، وهو أن الميل البشري إلى التثاؤب المعدي يحدث أوتوماتيكيا بسبب انعكاسات فطرية في القشرة الحركية، وهي منطقة في الدماغ مسؤولة عن الوظائف الحركية وفق ما أشار إليه الموقع الطبي المتخصص ميديكال إكسبرس. وأفادت الدراسة أن القدرة على مقاومة التثاؤب في حال تفوه شخص آخر بالقرب منا تبدو محدودة، بالإضافة إلى أن توقنا إلى التثاؤب يزداد كلما حاولنا كبحه. واستندت النتائج إلى تجربة أجريت على 36 شخصا بالغا، حيث عرض الباحثون على المتطوعين مشاهدة مقاطع فيديو تظهر شخصا آخر يتثاءب، وطلبوا منهم مقاومة أو السماح لأنفسهم بالتثاؤب، لكن دون جدوى. الكل استسلم. لعل من يشاهد هذا التقرير الآن يكون قد تثاءب أكثر من مرة. إذا لا تتردد، نم واسترح ولو لبعض الوقت.